أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم، فاكيد تالرا إيلو يخدايا، وبحمدك أو سناد تالرا، وتبارك اسمك أو مبارك دينونستا. سبحانك اللهم، فاكيد تالرا إيلو يخدايا، وبحمدك أو سناد تالرا، وتبارك اسمك أو مبارك دينونستا. وتعالى جدك أو لويد شانستا، ولا إله غيرك أو نشتر دلائك د عبادت سوا دستانا. وتعالى جدك أو لويد شانستا، ولا إله غيرك أو نشتر دلائك د عبادت سوا دستانا. وتعالى جدك أو لويد شانستا، ولا إله غيرك أو نشتر دلائك د عبادت سوا دستانا.